السلام عليكم، مساء الخير، نقول لكم صباح الخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ الحمد لله. فيديو جديد ونهار جديد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وهانين والصحيحه والهنا والرزق ليا وليكم جميع المسلمين يا ربي. الله يرزقنا ويرزقكم ما كتمناو يا ربي. المهم اخويتي، فيديو جديد ان شاء الله، فيه شوية الحداكه، فيه شوية اخويتي المهم فيه الحداك كله عامر حداكه اخويتي اكيد. المهم هنايا صافي وجدت لوليداتي الفطور. هنايا درت لهم حسيوه بهذا، قوليتي هي بالدرا. درت لهم حسيوه بالدرا ودرت لي قهيوه صافي، وجبت لهم بيرزي وحطينا داكشي اللي قسم الله. وليت هاد الايامات كندخل الدراري الحسوه، واخا ما كيبغيوش يشربوها ولكن كنبقى معاهم، واخا كيشربوا فيها غير شويه، المهم بعدا كيشربوها. هادشي اللي كاين. مرة مرة ندخلوا لهم حسيوه، راه كنعكزوا عليها حتى هي الله يستر، والدراري كينساوها وصافي، وحنا غاديين بحال هكا كنسيو ولادنا بحال هادشي التقاليد وهادشي التقليدي وصحي نفس الوقت، راه مفيد، نستافدوا منه حنا نستافدوا منه وليداتنا. ايوا مرة مرة ما فيها باس. شنو كيعكزك على الحسوه؟ راه هي ما كطيبش داغي، هادشي علاش كتعكزي عليها. ايوا صافي خوتي، هنا فطرنا صافي، وليداتي وراجلي مشاو للبيت، كل كيدير شي حاجة مشى يقضيها. صافي غندوز هنا غنجمع هاد ال séjour هذا، غندير ليه واحد الجمعة خفيفه. المهم عندي خوتي، هو اهم حاجة عندي هي البارح في الليل الدار ضربت لها بواحد السيقه بالليل، حكيت الحمام، حكيت الدار، حكيت الكوزينه، عرفتي الدار صافي بحال هي خوتي نقية. احسن حاجة الصراحة هي اللي كتحيدي الروينه في الليل، بحال كتسيقي دويرتك، تحيدي ميعناتك، كتصبح لك الدار نقية. يعني كلشي سيقتو هذا، بقى غير ال séjour هو اللي فطرنا فيه، والزريبيه بحال هكا فيها شوية بحال الغبرة مغبره. ايوا صافي غندوز عليها، غنحيدها، غندوز عليها. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم حيت اليوم بارك الزوج ديالي ما خدامش، وليدات كاينين قارين، شي قاري وشي ما قاريش. ايوا صافي قلنا انا اصلا كناكل غير في الكوزينة مع الوليدات، وما عارفه الوليدات كيرونوا. ايوا صافي قلنا اليوم كاين الزوج الكريم ومجموعين، نجمعوا نبركو ناكلو هنا، نبدلو المقعد كما كيقولوا، نبدلو المقعد اخويتي، باش مادام حتى النفسية ديالك كترتاح شوية وحتى الشهية كتحل. وبناد المهم الحمد لله ما عندنا رزيقنا، بنادم يتمتع فيها اخوتي. علاش غنبقاو غير توا مع نتوما عارفين الوليدات راه كيهلكوك غير بالصابون وبالفريكه. هادشي علاش ما كرهنا كره ما نبركو في الصالون، نفطروا فيه وناكلوا فيه ونبركو. علاش؟ وكي راه الوليدات اختي، راه من الوليدات صغار راه مشكلة معاهم صافي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم نهار جديد اخوتي فيه الحداقه، غندير معكم واحد الحليوه اقتصادية دواز اتاي اخوتي، دواز اتاي كما كنقول لكم، ما فيها قوة الزواق، ما فيها قوة التعقيدات نهائيا. داكشي اللي عندك في الدار اخوتي. انا ما جبت حتى شنو هذا اللي ديت، انا ما جبت حتى حاجة من الحانوت، باش ما نكذبش عليك، ما جبت والو من الحانوت. داكشي اللي عندي في الدار البنات قضيت به، داكشي اللي عندي في الدار اخوتي قضيت به. شنو دايز هذا؟ رموك ولا شنو ولا اللي داير ديز وسطني؟ كما قلت لكم اخوتي صافي جمعت séjour كما كتشوفوا، صافي كملتو. كما قلت لكم الدار عندي كلها نقية صافي، بيت الدراري جمعتو، بيتي جمعتو، صافي سالينا. دوكا غندخل الكوزينة. المهم هنا غندير حليوه اقتصادية البنات، دواز اتاي اخوتي. اما ما كنتش ناوية غندير الحلوة نهائيا، ما كنتش ناوية. انا هاد عيد الذكر النبوي انا ما كنحتفلش به، ما كنديرش به، ما كنديرش فيه الحلوة، ما كنكسيش فيه وليداتي، النهار ديالو كيدوز عندي عادي. لكن انا دايرة هاد الحلوة ماشي بالنسبة باش نحتفل به، لا، انا دايرة غير باغا نمشي عند امي بحال هكا وباغا نصايب شوية الحلوى وناكلو نتجمعوا عليها مع بعضياتنا وصافي. انا ما كنتش ناوية غنمشي كاع، كنت ناوية غنبركا في داري، ولكن الكتاب الضرورة احكام. غنمشي قلت صافي غنصايب واحد الكويلو ديال الحلوى، انا نويتو غنصايب كويلو ديال الحلوى غناكلو، ندي عند امي ناكلو مع خوتي ومع بعضياتنا صافي. هادشي اللي كاين. المهم غندير هذا، درت هنايا الزبدة ماندارين ولا المانغارين ولا الماندارين صافي درت رشيشه ديال الملح ضروري، درت جوج كيسان ديال الزيت، درت جوج كيسان ديال السنيده. انا درتو في الزلافه، ما نبقاوش عليا قوة الكيسان صافي. الزلافه راه كتهز لك جوج كيسان من الحاجة. درت جوج كيسان زيت، جوج كيسان سنيده، درت ثلاثة البيضات ولا اربعة البيضات، وبيضه حيدت ليها الصفار ديالها صافي. هادشي اللي درت وجمعت العجينة بحال هكا بشوية بشوية، كنزيد في الدقيق وكنجمع. المهم هاد الدقيق درتو كامل راه قدني، يعني ما زدت عليه والو، زدت عليه غير حتى شوية فين جمعت داك القصيريه صافي. صافي ودرت فيها هادشي اللي درت. كما قلت لك اختي، درت داكشي اللي عندي في الدار، راه ما جبت والو من برا. كذبش عليكم، قلت لكم راه ما ناويش نديرها وما ناويش نخسر عليها، ما نكذبش عليكم. ولكن شفت انا عندي هادشي في الدار موفر، عندي الزبدة موفر، عندي خمارة، كلشي عندي في الدار. صافي قلت ندير واحد الكيلو دير كويزيل باش نشربوا كويزيلتين ناشف. ايوا صافي درت هنايا كويلو، غنشكلو على جوج شكيلات. الشكل الاول هذا درت فيه خمارة، حيت الاخرى ما بغيتش ندير فيها الخميره بزاف، درت فيها خمارة، درت فيها كوك حمرته واحد شوية، صافي هادشي اللي درت فيه، وفانيا. صافي هاد العجينة الثانية درت فيها biscuit sablé داك ديال الدرهم طحنته، ودرت فيها شوية كراميل مصايبها في الدار. صافي هادشي اللي درت فيها. وفي الاخر غندير واحد شوية ال vermicelle، ودرت واحد الرشيشه هذه ديال الدقيق. صافي فاش غنجمع العجينة وانا درت شوية ال vermicelle او ال vermicelle ولا مش، المهم اخوتي vermicelle. صافي غندي نجمع بحال هكا، غندير ونجيبها. صافي المهم غنديرهم بحال هكا كويرات. المهم هنايا راه مشى على الفران، مخليه كيسخن. تبارك الله كيلو راه عطاني جوج كيلات زوينين، تبارك الله راه فيهم الخير والبركه. الشكل الاول غندير ليها الطابع هذا، صافي بحال هكا غندير ليه كلهم، غنديرهم بهذا الطابع هذا، والاخرى غنخليها غير عادي، ما غندير لا طابع لا والو. كما قلت لكم هاد الحليوه كويزات ديال كويزاتاي ساهله ماهله خفيفه، قولي نص قولي ساعة كاع هاتي مكملها بالزواقه بكل شيء، لا هاتي محيده روينتها وساليتي. السلام عليكم، صافي سالينا، هادشي اللي كاين. المهم كما قلت لكم اقتصاديه، انا ما جبت حاجة من الزنقه، داكشي اللي عندي في الدار. كذب عليكم اختي، راه صراحة راه لا اله الا الله محمد رسول الله، وصافي الحمد لله. المهم داكشي اللي عندنا راه نفرحوا به روسنا، نفرحوا به وليداتنا، وباقل من حاجة نخرجوا حاجة زوينه، علاش لا؟ ايوا صافي خاصنا ضروري نجيبو نزوقو ونشريو الشوكولاطه وشري هذا وشري هذا باش ديري حلوه. ايوا الحلوة ديال دويزاتي، وانا راه من عشاق الحلوة ديال ناشفة بحال هكا، راه كنحماق على هذه الحلوة اللي كتعجبني، انا نكذب عليك. ايوا هادشي اللي كاين اخواتي. المهم صافي الحلوات من شكلتهم، صافي دخلتهم كيطيبوا. هنا من طابو بردو. الشكل الاول اللي وريتكم راني درت ليه غير شوية هذا سكر glacé، رشيت عليه سكر glacé من الفوق صافي. والشكل الثاني غنمرمدو شوية confiture والمزهر اللي درتو الجبانيه، confiture والمزهر، وهذا الكوك غندير فيه واحد ال sachet ديال كاكاو. صافي هادشي اللي غندير فيه الحليوه. المهم الغريبة ديالي هي طابت، صافي خليتها تبردت واحد شوية. وصافي هنا غنمرمدها في هذا في ال confiture والمزهر، وغندير في الكوكو كاكاو. عرفتي جات زوينة التشكيل، جات زوين وجات بنينه، ما كذبش عليكم. الحلوة جات تبارك الله طايبه، الا جات طايبه شاربه داك الطياب ديالها تبارك الله. ايوا صافي هذه هي الحليوه البسيطة ديالي ديال الدراوش، خفيفة ظريفه، مكونات كاينين في الدار، يعني بنادم ما يكلفش على راسو اختي، والله ما يكلفش على راسو. بابسط حاجة اختي dépanner راسك وقلبي على راسك، باي حاجة عندك في الدار ديرها. تبارك الله ولات الحلوات تبارك الله موجودين بلا زبدة بلا بيض، ولا كلشي موجود، ولا كلشي تبارك الله ساهل، خاص غير الدراع والخاطر. صافي كلشي على الخاطر، الخاطر هو اللي خاص يكون. لما كانش خاطر واخا يكون عندك المقادير واخا يكون عندك الذوق ديال الدنيا والدين، لما كانش عندك خاطر والله اختي ما تقدري ديري شي حاجه، ولا عندك خاطر تصايبي شي حاجه. المهم اختي هذا هو الشكيله ديال الحلوة اللي صايب دوازاتاي. المهم هذه درت ليها شوية سكر glacé من الفوق، شوف تبارك الله كي جات محمرة وطيبه. صافي اختي والشكل الاخر درت ليه كوكو كاكاو، جا زوين حتى هي وجات هشيشه. وصافي هذه هي الشكيه ديال الحلويات ديالي بساط. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنساونيش بواحد like، ما تنساونيش بواحد ال partage، ما تنساونيش الا عجبتكم الفيديو دخلوا اشتركوا في القناه. المهم هذا هو الفيديو ديالي، كنقول لكم نهاركم مبروك. هادشي اللي كاين اخوتي. يلا خوتي تهلاو ليا في راسكم، كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. هادشي اللي غنقول لكم اخوتي. وشوفوا لي الشكيل كي جا، كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. يلا بالصحة والراحه.